أهلا وسهلا بكل التلميذات والتلاميذ الأعزاء. اليوم جيت لكم بخبر مهم، هو تاريخ الإعلان عن نتائج البكالوريا اللي عارفينه كاملين، والتاريخ عارفينه كاملين، ولكن أنا جيت لكم بحاجة أخرى. إذن بالنسبة لتاريخ الإعلان عن نتائج البكالوريا هو يوم الأحد 20 يونيو، هو الإعلان أو تاريخ الإعلان عن نتائج البكالوريا على حسب ما جاء به وزير التربية الوطنية ووزارة التربية الوطنية. إذن كنتمنى لكم حظ سعيد وتجيبوا نقاط عاليه لتأهلكم انكم تدخلوا مدارس عليا. بالنسبه اللي كاين ان المداولات دازوا البارح، يعني الجمعه يعني 18 دازوا المداولات، دازوا لي كونساي، يعني تثبت في نسبه يعني نسب النجاح وكل شيء. اذا والنقاط راه دخلوا كاملين في مسار، يعني النقاط راه موجودين، كنتسناو غير الاعلان عنها اللي غيكون غدا، ممكن يكون مع 12 اليوم الى اخره. اذا بالنسبه النتائج يعني نسبه النجاح راه عاليه، كذلك كاين نقاط مرتفعه وعاليه، كاينين ديمونسيون بزاف، كاين نقاط عاليه. اذا كنتمنى لكم حظ سعيد وموفق وتجيبوا نقاط عاليه اللي تدخلكم مدارس عليا، وكنتمنوا التوفيق للجميع. اذا باش جيت لكم اليوم ان ما كيكون دابا يعني ما كيدخلوا، يعني ما كيكون الاعلان عن النتائج كيكون الضغط على مسار، على تعليم بوان ما، على متمدرس، يعني ما كتجي تدخل ما كتطلع لك كيتبلوكا لك هذيك لاباج، كتكون الكونيكسيون كتبقى تدور. ودابا جربتوا ودخلتوا دابا المسار، ولا دخلتوا مثلا تعليم بوان ما، راه كتلقاو كدور دابا مسار سيرفيس دابا ما خدامش. اشنو هنايا نعطيكم واحد السيرفيس سهل، ان ان فوا يطلعوا النتائج غيوصلك ميساج عندك في التليفون ديالك، يعني ما عادش لا تفتش لا والو، غيوصلك ميساج عندك في التليفون ديالك في النقط ديالك ديال الوطني، فيه المعدل العام، فيه الميزه ديالك، يعني النجاح ان شاء الله تكونوا كاملين ناجحين. اذا كيوصلك ميساج عندك فيه جميع النتائج ديالك ديال الوطني، يعني المعدل العام، جميع النقط ديال المواد، الميزه ديالك، كل شيء. اذا تبعوا معايا هاد الطريقه ديال كيفاش تدخل، يعني بلا ما تدخل مسار ولا شي سيرفيس اخر، ان الميساج ديال النتيجه ديال البكالوريا ديالك يوصل لك حتى عندك في التليفون ديالك. اذا بلا ما تبقى في داك الضغط ديال مسار وسيرفيس وهداك الضغط النفسي وانت كتسنى الى اخره، الميساج يوصلك حتى عندك، وان شاء الله التوفيق للجميع. تبعوا معايا. كتدخل جوجل كروم، كتكتب في الفوقي اوفيس 365. ما كتكتب اوفيس 365 كتطلع لك هاد لاباج، كتكليك على اوفيس 365. من بعد كتطلع لك هاد لاباج اشنو ديال الاوفيس، كتكليك على كونيكسيون. ما كتكليك على كونيكسيون كيدخل كيقول لك ايميل او تليفون او ديتونتيفيون سكايب، كتدخل له هذاك الكود ديالك، يعني ديال هذاك اللي كيكون عندك في النتيجه. رجع النتيجه الدوره الاولى كيكون فيه حرف كبير ماجيسكول، وكلشي باقي الارقام اما اف ارقام الى اخره. اذا كتدخلوا له هنايا الاول، الحرف الاول كيكون ماجيسكول، ومن بعد كيكون عندك الارقام. اذا هنايا كتدخلوا بالنسبه عملتي مثلا سويفون بلا ما تدخل، خاصك ضروري تعمل اروباس تعليم بوان ما مينيسكول، تعليم بوان ما، عاده كيقبلها. عاده من بعد كتعمل سويفون، ما كتعمل سويفون كتدخل كود مسار. كود مسار كيكون الحرف الاول ماجيسكول كتكتبو، واخرين كيكونوا مينيسكول كتدخلهم. اذا ما كتدخلهم اشنو كتعمل؟ كليكي على سو كونيكتي. ما كتكليكي على سو كونيكتي كيقول لك واش بغيت تسجل مو دو باس، كتقول له جامي باش ما تبقاش مسجله عندك، ولا كتكليكي على فيرمي. من بعد كتطلع لك هاد الباج، كتعمل اوتلوك. ما كتدخل اوتلوك كيعطيك لي ميساج كاملين اللي كيوصلوا من عند يعني ديال مينيستير ديال وزاره التربيه الوطنيه. اخر حاجه وصلتك هي استدعاء لاجتياز امتحان كونفوكاسيون ديال امتحان البكالوريا. كيعطيك هنايا ريزولطا ديال ليكزامان ريجيونال حتى ديال الجهوي، كيعطيك اي حاجه دوزتي راه كيوصل لك ميساج هنا. يعني اون فوا يلا يخرجوا النتائج ديال البكالوريا، طلع لك ميساج هنايا في البواد دو ريسبسيون فيه النتيجه ديالك والنقاط ديالك ديال الوطني ومعدل العام والمونسيون ميزه الى اخره. اذا هنايا بواد دو ريسبسيون، وبتعرف الميساجات اللي ما تقراوش كتكليكي على هاد فيلتري، هاد العلامه اللي عامله بحال هاد الشكل ديال فيلتراج، وكتعمل نون لو. اذا ما كتعمل نون لو دابا كلشي الميساجات تقراو، حتى ميساج ما مقريش. اذا كنرجع لبواد دو ريسبسيون، يعني الميساج غيوصلني هنايا، يعني تسناو راه ممكن تعمل هاد ليكرون
ليكران يعني ديال باش يبان لك واش كيوصل شي ميساج. ممكن تعمل هاد الاوفيس، هاد الاوتلوك يعني تعملو في الشاشه ديالك ديال التليفون، باش فوا يوصلك ميساج ديال البكالوريا يديكلاريك انك وصلك ميساج، وغتشوف النتيجه ديالك بلا ما تدخل المسار ولا متمدرس وتبقى الضغط اللي كتكون على الكونيكسيون ما كيشوف النتائج. اذا بهذه الطريقه سهله. ها هو استدعاء اخر حاجه وصلت لي ريزولطا دو ليكزامان ريجيونال، واي حاجه من عاد توصل يلا غتطلع النتيجه، غتوصل لك امتحان ديال البكالوريا. نتمنى التوفيق للجميع وشكرا والى اللقاء.